هلا حبايبنا، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم طلعنا لكم بعد طلة البهية الحلوة وراح ناخذكم vlog حلو. وين ال vlog؟ مسعود اليوم تريد تروح مكان بعيد، غير محافظة بغداد، تريد تاخذ جولة بمول معروف اللي فتح قبل فترة، okay؟ Yep. مول جدا كبير، يقولون عليه انه هو رابع اكبر مول بالعالم، مو بالعالم، بالشرق الاوسط. صحيح. خوش، اي، فريد ناخذ بيه جولة، وتعبان اني ومسعودي، احسها مرطتني بهذا الشيء، والساعة بال4 العصر. فراح ما أدري شلون. نروح المول العراق، راح نروح ناخذ جولة بيه. هو اسمه مول العراق مو؟ مول العراق. مول إي. العراق، اي. مول العراق، فراح ناخذكم ويانا جولة، فتحضروا ويانا، المقطع راح يصير حلو وطويل، وراح ناخذ سود الالعاب اللي هناك قبل الالعاب. انا ردت اروح عند الالعاب، قالوا هناك عالم كامل مال الالعاب، فرد اروح نشوفه ونتونس وشوي نغير من الفلوقات، فيلا. تعال سعودي، تعال تعال. تعال خل سعودي. نشوفوك. تعال سلم على المتابعين، قول لهم سلم. هلا، تعال تعال قول لهم هلا وشوف وين قاعد. ما اريد. ها، ما يقول، ما يحبكم، يلا. لا. عيني. لا، يحبهم بس هو يستحي. تعالوا. يلعب. تعالوا ويانا. وحضرنا احنا من الصبح وكملت كل شيء وقاعدين من الصبح، قلنا العصر يلا نطلع، وابو اسود يدق الا الظهر يطلعني، وانا اتاخر لحد ما صار ب4. هاي خطتي كانت. هو انت خططت شايب كل طلعه هيك، تعود عليها. يلا تعال يعني. وصلنا حاليا احنا بالجراج مال المول، بس ما احكي لكم، والمول يعني بس الجراج مالته صراحة تصميم فريد، اول مرة اشوف هيك تصميم. انا جد داخل مولات ما شايف هيك تصميم الصراحة. تعال السودي بابا، تعال نزل عربانة السودي. هذا كنس مبلل، ذات تردين يمك، فتح الباب. اي، هاي عربانتك، يا تعال، اي حبيبي، صعد، يلا حتى نروح للالعاب. احنا جايين من هناك هنا على مود ناخذ السودي للالعاب. العاب يقولون بها مدينة العاب رقم 1 بالعراق على كمية الجمال اللي بيها. okay، هسه شو نسوي؟ هاي الجنطه هاك، هذا بيها مجال، خليها هنا شوي شوي، خليها الفها لان بيها الموبايل ترى، دير بالك. والله خليها الفها هيك. Okay. اي والله مكان حلو، وعجبنا ان احنا بالبداية من جينا اكو مكانات غسل، تخلي سيارتك وغسلوها لك، هم كلش حلوة. ممنوع تدخل هنا. يلا حبايب تعالوا ويانا. النظرة على الجراج كلش كبير. كم طابق؟ كوما، اي اكثر من واحد. هذا السودي، هذا جايين على مود ناخذ اليوم اللعبة. والله هو شفنا مصعد من جينا من هناك. ما ادري. لا، ذاك درج، امشي. صراحة شيء من الخيال وإبداع، مول بهذا الحجم وبهالتصميم هذا، لا لا لا، حرفيا إبداع، يعني مكيف بدرجة مو طبيعية، والبرودة اللي بيه مو طبيعية. هاي شاشة، اي كلش حلوة. شوفوا الجمال. لا لا، اول مرة اشوف مول اني صراحة، يعني المهندس اللي مسويه ذواق، اي والله، يعني تحسي عالمي، ما تحسي بالعراق. اي عالم والله. اي والله. شوف احنا ما نعرف وين رايحين صراحة، لان المول كبير، نتجول وين ما يعني بكل مكان تمشي حلو. اي والله. هاي مسودي. معروف انا حلوين. ايوه، شوفوا المحلات، هذا الطابق الاول كله ملابس واكسسوارات وماركات، إيه. Okay، cosmetic ما cosmetic، هذا coffee بعد. انا متحمس والله، متحمس اخلصه كله هذا المول. اي. ماما السودي تقول لي صور، اقول لها شو اصور؟ خلينا اباوع، خلي واحد يستمتع شوية. ها السودي. وين الالعاب؟ وينه؟ الالعاب. اي وينه؟ هسه عليها فوق الالعاب. وين الالعاب؟ بس باع وجهي باع وجهي. انا في هيك اماكن ما ادري اذا اطلع حلو. ماشي. اي اي تدللين. بس خل اول مرة خل اشوف الكلية ايش قد توصل. لا شوف الكلية اول مرة ايش قد توصل. يلا امشي. مسعود يوم تي تورطنا ورطة. هاي حلوة الشاشة، شوفوا. اي هاي ثانية غير ذيك، بس هاي ما مشغليها. هاي بعد شوية ان شاء الله شوف اذا هاي يخلون بها صورتي هنا يعرضوها. اي ها طوطه. هسه صعدنا الطابق. شنو هي ثالث؟ اثنين، رقم اثنين. والله خراويكم هنا الاجواء. شوفوا الطابق الاول هذا، شوفوا هذا السودي تعبان. طبعا المحلات اللي هنا الموجودة صراحة بيها غراض، يعني تحس ال quality ما اعرف فشي يعني خرافي. اي ماكو يعني ما شايفه بغير المحلات صراحة. خوش يعني شوف هذا المحل هسه يختص بالمفروشات. شوفوا لي الشغلات اللي عندهم، شغلات تسوى فلوسها. اي هذا اعتقد الدوشق النفخ يكون، يمكن هوا، يمكن مو ها لا هوا، هذا مو هوا. السلام عليكم. هذا نفخ يجي لو طبي لو شلون؟ شلونك؟ لا قصدي يعني نفخ هوا بداخله. لا طبعا هاي الحشوه تكون memory foam visco gel. الفنادق الدواشق الفندقية. كم سعر هذا الدوشق؟ هذا القياس لو الاكبر؟ هذا القياس هو هذا متر و80 يمكن، مو متر و60. ايش قد سعره هذا؟ سعره 1,504,000. بس تعال شوف شو اسمه مالته، الدوسه. هاي شيء مرتب. بالتوفيق عيوني. والله يسوى عندنا الصراحة يعني. خوش يعني ك quality انا عبالي هوا بتخلي ايدك عليه مليون وما ادري ايش قد كان، مليون 600 يمكن هيك. شفتي انتي؟ هذا يراد له غرفة. اي هو مال فنادق، لا ومو فنادق عادية، ها مال فنادق يعني هاي الخمس نجوم الراقية، مو هالفنادق الكلاوات. خوش ايش ما ادري يعني. هاك شوف بس احنا الطابق الثاني ما رويناهم طابق الجوا. هذا ممنوع اللمس لين يطيح. هو بس طابق ثاني ماكو حتى بالمصعد ترى ثلاثة ماكو، بس اثنين. والله هاي يمكن toy zone. لا هذا محل. ها عاد وين الالعاب؟ الالعاب هنا مطاعم، ذاك ال side كله مطاعم. ها سودي بعد السودي منتظر نروح الالعاب. ناكل قصة ابو نجيب اليوم. شوف بس الساعة هسه الساعة بالستة. ان شاء الله منا الساعة اي ناكل قصة ابو نجيب. وصلنا لقاعة الالعاب، شوف ايش كاتبين هنا: استعدوا لعالم من الخيال. خلينا نشوف العالم مال الخيال. باع الهوا، باع الهوا. وصلنا وصلنا، هاي القاعة مال الالعاب، شوفوها. بس اول مرة خل نروح نقص ticket ونجي. ثواني، تعال خلينا نقص ticket. شحنت هذا 15,000 دينار، خلينا نشوف شنو راح يقدر يلعب بها السود. وهسه شوفوا لي المدينة مال الالعاب. شموسه ماكو هيك، شموسه غير هي الطفل، مو السودي. ايش دايخه دايخه. شوفوا لي الجمال. العاب خرافية. شوفوا لي الجمال. مدينة. يوم السودي حرفيا حيتونس هنا، حيتونس السودي، وابو السودي هم حيتونس. هسه شحنت ب 15,000، خلينا نشوف ب 15,000 سعر اللعبة قال من 3000 يمكن الى 6000 هيك اللعبة. فخلينا نشوف مبدئيا شنو يقدر يلعب بها السودي هاي البطاقة. هاي كلش حلوة، ايه هاي تروح هيك ترجع هيك. هسه احنا نريد نختار العاب مال عمر سنتين هيك بالبداية. هذا يخبل الممر. الله، وعلى الالوان شلون صارت، ايش قد حلوة. وهذيك اللعبة تصعد من فوق المول او تنزل، قد حلوة. رائد الفضاء، قمر فوق، كلش حلوة. ايه شوفوا هاي اللعبة غير تخبل. هسه السودي انت شنو هنا بعد؟ يلا ماشي. هاي مدينة كاملة هنا. تعال شوف، تعال تعال هنا، تعال شوف. هو يحب هاي السيارات. يلا انزل انزل، يلا انزل. يلا انزل انزل، خليه يتونس. في دراجة تصعد بالسيارة هناك، تعال روح اصعد بالسيارة، روح. شوفوا لي هذه اللعبة ايش قد حلوة. مجرد بس يخلي الطوب هنا يصعد اللي فوق، وبعدين يضغط على هذا الزر ويطلع من فوق يجي طشران، كلش حلوات. يلا بابا روح. شنو؟ ولك صوتك ولك. يلا دوس دوس منا دوس. يلا دوس. الله الله حلوة. السود اليوم ما يطلع ما يطلع، حيبقى هنا. خلي خلي بعد. ماني هم ماني هم ما دخل. والله تونس. هاي حتى مال السودي قام تلعب. العاب حلوة فيها، هي شركة كبار تونس صدق. إيه، أنا تونس. تعال يلا نصعد فوق. okay ولك اوقف بابا، اوقف اوقف، اعطينا صبر، اعطينا صبر بابا. لا لا انا اعطيني اعطيني، لا لا اعطيني. دير بالك العفو. فما تعورتي. مرتك صارت. عوف عوف. لا لا عوفي عوفي، ابد ابد. لا تتعور. ها لا انا حقعد واقعد بحضنه. ما اعطي بالك. ها هذا بتايرات هنا. يا تعال. لا ايش طلع رجلك؟ ها طلعين؟ ها فهمت الفكرة. هيك لازم؟ اي انزل انزل. يلا تعال تعال. لحظة لحظة. خليه يصور. خل افتح كاميرا. بس هيك بعد يري بعد دجاج. السود قاعد؟ لا لا يلا يابا يا يابا اخ يابا اي خبل. ها بعد؟ صورتينا من جنة؟ هاي صعدنا. تعال اخذك الزحليقه، تعال. خلي بيها طوبة. تعال روح الزحليقه، تعال. ما يعرفون. شوفوا جنى الهاي بها طوبات، كان صوت عندي مسدود. هم كلش حلوة. تعال تعال منا منا. تعال منا ماما، تعال. تروح زحليقه؟ كبيرة؟ اي. ها. بس نفق يعني. لا اخاف عليها. تعال تعال تعال. يلا تعال. يلا روح من هناك، يلا ماما امشي امشي. لا تخاف. منين طبينا احنا؟ ها من هناك طبينا. يلا خلينا من هناك من هناك نرجع. من هناك؟ يلا والله حلوة ابو نوني. السود يخاف منها لون صوتها عالي. يلا لا تخافين علي، روح. يلا روح روح خليه يلعب. يا عين. عافية. تعال بابا. تعال نوني. روح جيبه روح. اخاف. لا لا اخاف. سودي. والله ما اخاف. تعال. جرب ابو السودي جرب. والله اخاف. لا ما اريد ما اريد. السودي. بعدين بعدين. تعال روح هناك. والله خاف ما اريد. يا روح لا هناك، والله تروح هناك؟ جرب جرب الله عليك. يابا مو مدينة هاي. روح بتشوف؟ اي بتشوف. يما صعدت بس كلش حلوة. خلينا نشوف السودي وين راح؟ منا منا. والله كلش منا حلوة. السودي بابا، تعال منا. اي فسد وين راح؟ فت بصفة وانزل. يلا. يلا. وي وي اقعد اقعد. عوفه عوفه خليه ينزل عوفه. يلا روح. يعرف ما يوقع. روح. يلا سلي. روح. يخاف. امشي امشي. يلا. يلا ازلي. حبيبي فرحان. يرقص اي. شوف هاي اللعبة قد حلوة. يعني شوف بابا. صار عليه حصان وعنده مسدس ويضرب هذني. طهيا طهيا هو يلعب. يلا يلا طهيا. تضرب يلا. يلا. الله والله حلو. هاي هنا هنا باع باع. منا هنا شوف. هنا. باوع. الله. يلا هاك. شنو؟ هاك هاك. ما تريد؟ شنو اللي ما تقدر؟ خلينا نلعب، هاي حلوة. يلا السيارة؟ يلا. هذا درقن درقن؟ ما تريده؟ الله. تعال ناخذ غير لعبه، يلا. ها اقعد العب، اقعد العب، لا مو يشغلوها وتظل تريد، بس تريد تجربهن. اي. اقعد العب يلا. اي قطار تتوت. تتوت، هسه كنت بالتتوت، هو يموت على القطار. هو قطار، طوبات، هاي شغلات يحبهن. هاي الشغلات هو اللي يريدها. قد بابا حلوة هاي يلا. الالعاب. تعال تعال، ما اريد هو. ما اريد. راح ناخذ السودي اللعبة غريبة. يلا تعال. شلونك حبيبي؟ يلا روح. روح حبيبي روح. يلا تكفوا. كفو. هنجرب هاي اللعبة منا منا منا. منا منا. بابا بابا منا. يلا روح. بس هاي اللعبة والله حلوة. هاي مال كبار وصغار، يعني مو بس صغار. الله، روح يلا. يلا. من هناك روح. هاك سوي هيك. يلا سوي هيك. سوي هيك. حلوة والله. تعال عيونه تعال. يلا والله يلا. حلوة هاي. الله. كلش حلوة. ها. فرحان. هاك لزم لزم. خاف يغطى روح وراه. ها. فرحان نوني. ها. ها حلوة؟ ما يقدر يقوم. يلا ما يقدر يتحرك. خل اروح اطلعه. طلع طلع، بس دير بالك تضرب رجله. عيون. يلا. لعبة لعبة لعبة. يلا روح. الله. حلوة؟ يلا حلوة؟ آه. طلعة طلعة، لا طلعة ما يعرف. رجع رجع ينزل الدود. يلا. حلوة عجبته. ها حلوة؟ يلا هاك شوف. يلا. با. ولا كان شقوني. يلا تعال. روح. تسوى. اي والله حلوات. تسوى، الفكرة مالتنا غريبة كلش. اي. خوش ومساحاتنا كبيرة، يعني تجي ما تتقيد. صحيح اي والله. مختلفة مختلفة عن الالعاب الموجودة العادية. اي اول مرة انا اشوف هاي الالعاب. أفكار حلوة. قد رايحين مولات طابين قاعة مال العاب، بس هاي مميزة والله. اي. خوش، هم اللي ما يعرف عنوانها مول العراق، هاي الطابق الثاني. بغداد يعني. بغداد كلش حلوة. هي مفتوحة جديدة وبعد بيها هواي شغلات ما مكمليها بعد. حتى بيها مال تزلج على الثلج راح يسوون. يعني فشي stage كلش راقي. مال الثلج اي تزلج عليه. ها بابا ها. هو السعودي متونس اكثر من السعودي. هسه شو قومنا انا؟ ها اجمد لك يد العاب. طيني تزولك. يلا تعال تطفر؟ اريد يطفر، خلي يطفر. يلا روح. يلا خلي يطفر. يلا تطفر؟ يلا تعال هنا. اطفر ماما، اطفر حيل اطفر. يلا اطفر اطفر. والله كلام يلا جاد. اطفر. يلا اطفر. اطفر. يما. تعبت بابا. ها تطفر؟ بعد يا. يلا اطفر. يلا. صعد هذا الجسر وخليه يوقع من عنده. تعبت عمي تعبت. يلا يلا ها والله ما ما تنفس يمل. فيه انا بعد. ما يمل ما يمل نوني. يلا كافي، روح على ذيك. على ذيك ذيك. شو شبعه هذا؟ طبعا الوقت ما يسمح، انجبرنا أيوة، بعد تأخرنا نروح لان حيل. تاخرنا ورانا مشوار. خوش. رماتهم طريق. ايوه هواي صورنا، فناخذكم بس نظره كاملة على المدينة. تخبل والله خوش. تخبل، انصحكم بيها. أي. بدون مدح، احنا كل مكان ندخله زين ومرتب دائما نمدح به، okay؟ صحيح، لان أي. هواي من الناس تتابعنا ودائما يحبون من يشوفون نطلع اماكن حلوة وننصح بيها، يقولون انه وين رايحين انتم وين ماشيين. هذه مدينة الالعاب، okay، موجودة بمول العراق ببغداد، تقدرون تجيبون اطفالكم وتجون، الاسعار مناسبة والالعاب على الوقت حلوة. بس يعني الالعاب تسوى تسوى، يعني هاي دخلنا السودي بيها. فد حلوة وممتعة بحيث الطفل يضيع ياخذ وقته بيه. هم يقول لكم نص ساعة بس انتم تبقون جد ما تبقوا الطفل يبقى عادي ما يقولون. صح، بنفس الوقت يعني الطفل ياخذ راحته، العاب متميزة ما موجودة باي مدينة العاب. لا، ما وحتى شايفها. تحس هيك فيزيائية. ولا والحلوات شنو انه الالعاب للكبار وللصغار، يعني حتى انت كبير من تجي هنا وتريد تلعب تلعب تاخذ ويا راحتك. طفلك، okay، تلعب ويا تتونس. طفلك، تتونس، تدخل ويا طفلك، ماكو اي مشكله. اي صحيح. زوروهم وما تتندمون. تدوس. ها نزلنا، يلا والله تعال. تعبنا، يلا دوس. هسه يا للجراج لو بس الطابق الاول. الحمام. حمام. ها شوف، ها من باب من باب. اي حلو، فكرة مصعد غريبة اي هاي. والله تعبنا السودي والله. تعبنا. بس هم السود يوم جربوا هاي صاعده لي فوق لا، حياة خاف، ثانيه. خاف. لا لا، انا حبيت. انا صح عندي جرأة بس عندي انا ما حد. عندي جرأة بحياتي، شو ما عندي جرأة. ما بس انا ما عندي أدري. حد. اول مرة بحياتي صار عندي جرأة، الحمد لله والشكر. هاي دليل على انه اني جريء. مو جريء، انا مستعد كل شيء اسوي. تغامر تغامر. اغامر بحياتي في سبيل ما ابقى وياكم. اي والله. شوف حمامات تعد الشالي، والله تبهذلت اني. هاي الطابق الاول، ما احكي لكم البروده، ثلج. هو ثلج. بود فوق. يعني المكان حلو بس أي. ما بي برودة، بس هنا يمه وريحة بخور بخور. اي بخور. جنة. هاي حمام الرجال، وين النساء؟ رجال لا، خل اروح اني. تشاو. بس وين بعيد هذا من هناك؟ هو يمكن من ذيك الجهة اثنين. تعاي تعاي تعاي. لا، من ذيك لا. الجهة من هناك يمكن اثنين يمكن. بس حمام رجال هذا، والجهة يمكن وراها. بيت هذا الممر الصراحة هذا يؤدي الى حمامات الرجال، بس شوف شلون مسوينه، طريقه غريبه، تحس روحك انت ما ادري طاب مركبة فضائية هيك، ممر يؤدي الى مركبة فضائية. فيكم واحد تيه سيارته. يتيه السيارة بالقران. تيهنا السيارة. صدق تايه، هسه وين راح نلقاها؟ خلينا نحفظ لنا مكان لها. هو هاي H 1 و H 2 المفروض. هي نحفظها. كانت D لو B. ها؟ يا ابويا شلون ما حفظتيها انت؟ هي D لو اي D يمكن D B. صدق؟ مو صار ساعة خطية الولد ساعدونا، هاي هنا لقيتها السيارة. خطية ولدي جو ساعدونا يشتغلون هنا، هم زين المقطع موجود باليوتيوب الرقم. خلف الله على المقطع بالكاميرا. إي. طلعته وطلعنا الرقم، كان ظلنا يفتر هنا 5 اي ايام. والله. اي والله. من تجون الصفوف الجراج خلصوا مو طبيعي. الرقم. جراج سيارتكم كبير، به. إي. عمر لا بس بلتي احفظ هو. لك هذا الرقم مالكم D 5 مثلا هنا اي شيء، خوش والامور طيبة. وانا حطيناها بالبداية عمود لين تيه تالي تيهنا. وصلنا هسه احنا حاليا بالكراده يم قص ابو نجيب، وهاي ام السود بالسيارة تنتظر القص، وعدتها بقص اجيبها يا اما ابو نجيب واكلها قص، لان هذا الصراحة اطيب قص ببغداد، يعني انا صراحة ما اكل يمهم، ما اعرف الاكل مالتهم، فعندي تحدي، انا وعدتها انه اوكلها يم قص ابو نجيب، فازت بالتحدي. okay، قالت المنتخب يخسر، صدق خسر، فجبتها هسه على مود اكل قص، منتظر بين ما يجيبون لنا سفري. قص ابو نجيب رقم واحد حرفيا ببغداد، اللي ماكله يعرف طعم ماله خوش، والصمون الحار يطلع من الفرن عندهم، نفس المطعم عندهم فرن يطلع صمون حار يجي مقسب، وشلون صمون بعد بيتي. يلا يا اخويا يا ابو نجيب خلصني. يا ابو السودي راح نقعد بالسيارة نتعشى. يلا هاي وفيت بوعدي. ايوه. مو كنت تطلبيني اكل؟ هاي قص ابو نجيب، دا شوفوا شلونه. شنو من قص، يموت يموت. بس بنات. باعوا باعوا. قص العراقي، هاي هنا قص يمكن دجاج. اوه. تخبل تخبل. دجاج. بس باع الصمون باع الصمون باع الصمون، شوف ابو القص اذا ما عنده صمون لا تاكلون يمه. اي هذا والله. الصمون ريحته تجنن حار. والدجاج يموع بالحلق. موعي موعي والله عاشت عاشت ايديهم. ايديهم والله. كلش طيب، يلا عيني خلناك عن جوعان ميت. يلا راح نسوي لكم تحدي. والله. هذا التحدي برعاية قص ابو نجيب. قص ابو نجيب. شوف حبايب. الحمد لله والشكر، سوينا تحدي ونزل ذاك القناة كلش حلو. اي شوفوا. والله. والاكل مو طيب، باعوا شوفوا القص كله كله بقى نفسي ما اكلناه. امي مو اكل. مو جنن. طيب. جنن. اما السودي منا ما راح تقوم بعد، راح تنام لحد ما نوصل، لان ورانا طريق ساعة ساعة ونص. خوش. الله يسهل لنا بهالليل هذا. هم اكلنا من الدجاج، الدجاج هذا راح ناخذه ويانا للبيت. شو ياخذ رجع اكلاني. ها شنو؟ جات اخذه غير هسه خلصه. صلى على النبي يا معوده. حكوكه. صلى على النبي. يقول لي وانت خامنه عمي. ناخذه ويانا. اقول لك انا اريد شاي. اي والله شاي. اي والله، خلينا نطلع بالسيارة، اي ابو شاي نشوفه بالشارع نطبق يمه. اي يلا نتوكل. يلا نتوكل. يلا يا جماعة اليوتيوب، رايحين للبيت، وان شاء الله عجبكم المقطع. إيه. bye bye.